هلو يا مساء الفل، عاملين ايه؟ النهارده تاني اسبوع هنشوف تاني فايز معانا في مسابقة رمضان. الدنيا ضلمة، وشي كده ايه احسن؟ يا ترى مين موجود علشان يفوز بهذا الكتاب الاكثر مبيعا في مصر؟ الحمد لله رب العالمين. كتاب اهم 6000 جملة في الانجليزي، ده الجايزة. يا ترى مين ده؟ ده بصوا بقى انا عشان انا اساسا بحب القرايه، لسه متابعين من زمان، عارفه الموضوع ده. فدي بوك مارك، اللي الناس اللي بتحب القرايه احنا بنشتري حاجات غريبه. احنا عاده لما بنجيب كتب بيدونا بوك ماركس عادي، بس انا بحب القراءه جدا، فجبت البوك مارك دي على شكل، هي ستانلس ستيل، فنانه جدا. ستانلس ستيل بتعمل ايه انت بقى؟ يعني بتشوف انت مثلا واقف فين في الكتاب، وتروح حاطط البوك مارك دي كده، فتبقى انت عارف انت واقف فين في الكتاب. دي اسمها بوك مارك. مش عارفه ليه مش باينه. بوك مارك كان فيه احمر واسود وسيلفر، بس جبت الاحمر. بدخلكم في حياتي الشخصيه، سيبوني احكي لكم قصه حياتي. اوكي، النهارده عشان ما اطولش عليكم، النهارده هنشوف مين تاني حد فاز معانا في الفازوره. الفازوره كانت بتقول ان في نوع بيتزا مشهور جدا في امريكا، وانا اتكلمت عنه في واحد من فيديوهاتي قبل كده. البيتزا كانت بايه؟ والبيتزا كانت بالباينابل، بالانيس، ودي حاجه فعلا موجوده جدا في امريكا. اوكي، فيلا بينا. انا بس هسويب، والله انتوا مش غرب، يعني هوريكم اللاب بتاعي. استنى بس كده اعمل لك كده، انتوا مش غرب. ده الانتي فيروس بتاعي، المفروض يتاكتيفيت. اللينك انا عاملاه هنا على الواتساب، ما تشوفوش بقى رسائل الواتساب، خليكم جدعان. استنى نعمل كده، عشان ايه رسائل الواتساب دي اعراض ناس. ودي اللعبه ام جيمنج اند باي ذا واي. يعني بصوا بقى يا اختي، انا بعمل حاجه جديده على فكره، وبعمل برودكت جديد. تفتكروا هيكون ايه؟ بصوا ده استنوا، لا ناخد ده كده. جماعه عايزه الكروم يبقى عندي، عايزين كوبي، عايزه الكروم يبقى عندي الديفولت براوسر. عملته قبل كده وبعدين راجع تاني. خلينا بقى يلا نشوف كده عشان نشوف مين ان شاء الله اللي هيفوز معانا. ازاي اعمله ديفولت براوسر تاني يا شباب؟ يلا، ادي الويل وادي اسامي الناس اللي يعني كتبت اجابه صح. هنا هتلاقي اسمك، يعني اقف كده في الفيديو هتلاقي اسمك. اسامي الناس سواء كتبت على الفيسبوك او على اي بلاتفورم تاني، كلهم موجودين هنا. وهنسبين يا ترى مين هياخد هذا الكتاب الفظيع. يا ترى مين هيكسب الاسبوع ده كتاب اهم 6000 جمله في الانجليزي. يلا بينا نسبين. لا ايه ده؟ لا مش هينفع، مش عارفه شباب، انا هنا واقعه في ازمه. روان هي اللي كسبت معانا الاسبوع اللي فات، وروان تقريبا كتبت اجابه تاني فتقريبا امها داعيه ساعه فجريه. بس مش هينفع، هي روان كسبت معانا اوريدي الاسبوع اللي فات. فروان لو انتي بتشوفيني، فيعني مش عارفه يعني كده هيبقى ايه، ما ينفع يعني. اكيد هنحب ان احنا ندي فرصه لحد تاني ان هو يكسب، دي معضله اخلاقيه. انا شفت اسمك وانا بحطه، بعدين قلت اشيله عشان ما يحصلش لبس، وبعدين قلت لا هو مستحيل يجي لها مرتين يعني ورا بعض. فتقريبا انت يعني ايه، انت معديه، يعني انت واصله، احنا كلنا هنا وانت معديه فوق. انت دعوتك، انت ساكنه في الدور الكام يعني؟ مش عارفه، امك دعالك ساعه فجريه. بس احنا اسفه يا روان، احنا هنضطر ان احنا نحاول تاني، علشان انت اوريدي كسبتي معانا الاسبوع اللي فات and this is not fair. اوكي، فهنسويب الكلام تاني ونحاول نعمل تاني ونشوف. خلينا نسويب الكلام تاني ونسبن تاني.
روان انت لو جه عليكي تاني او تالت بقى بالنسبه لنا فكده الموضوع هيبقى الحمد لله ما جاش عليكي. اوكي حلو. اوكي احنا we have a winner here. عندنا حد اسمه ايمن انور 6977 والبلاتفورم اللي هو حط عليها الاجابه الصح. هنتواصل معاه. ابراهيم انت فاتك المسابقه، انت فايتك حاجات كتيره جدا يا ابراهيم، فاتك حاجات كتيره جدا. مبروك ايمن، مبروك عليك كتاب اهم 6000 جمله في الانجليزي. كتاب فيه كل المواضيع والمواقف الحياتيه اللي انت ممكن تعدي بيها. كتاب مش هين، كتاب مش هزار، مش عامله لك صفحتين ثلاثه وبقول لك انا عامله لك كتاب. الكتاب literally محشي جمل، يعني مش هزار. يعني الكتاب لو باين من هنا كده محشي جمل حرفيا. الف مبروك عليك يا ايمن. كتاب اهم 6000 جمله الفايزه رقم 2 في فزوره فيروزيه. حفظتها المره دي عشان المره اللي فاتت كنتش عارفه انطقها، قعدت اتدرب عليها اسبوع وانا غلطانه ان انا اخترت الاسم ده اساسا. يعني فزوره فيروزيه. ايمن انور هو اللي كسب معانا في الاسبوع الثاني. اوكي استنوني في الاسبوع الثالث ومسابقه جديده وجايزتها كتاب اهم 6000 جمله في الانجليزي. اشوفكم الاسبوع الجاي. باي باي.